السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي، إن شاء الله تكونوا بخير. أولا قبل كل شيء، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. خوتي، بعد مدة الله غالب ظروف ولينا لكم بهذا الفيديو جديد هذا تاع ال plafond، هذا تاع الدخلة تاع الدار ولا ال hall. جينا نبارطاجيو معكم هذه الفكرة هذه. بغينا نديرو حاجة جديدة هنايا، حاجة واحدة أخرى، نوعو شوية، نبدلو الديكور. ان شاء الله يعجبكم الفيديو، تستافدوا معنا. هذاك هو الهدف نتاعنا حنايا، ماذا بينا تستافدوا معنا، واللي بغى يتعلم يتعلم. حنايا نوريو لكم الخدمة تاع هذا ال plafond étape par étape باش تعرفوا كيفاش تكون الخدمة نتاعه والطرق اللي تتبعوها. ان شاء الله تستافدوا معنا. وانتم خوتي ما عليكم غير تشتركوا معنا في القناة وديروا لنا j'aime باش تحفزونا باش نزيدوا نديروا des vidéos جداد ونزيدوا نقدموا لخوتنا معلومات جداد، وان شاء الله تستافدوا معنا. كما راكم تشوفوا هنايا خوتي، كما عودناكم دائما نبداو نطراسيو ال niveau تاعنا، نطراسيو تبغي تراسي بالليزر ولا تراسي بالماء، tuyau تاع الماء. دير trait niveau تاعك، ضرب ال cordage تاعك، ونبداو ب la gorge. كيما راكم تشوفوا هنايا la gorge، دائما حنايا كي نركبو حبه مع حبه نفينيوها باش تجي الخدمة مفينيه. ها هي خوتي، هنايا دورنا la gorge تاعنا كاع، ها هو القنت 45 degrés، ونبداو نحطو الحبات نتاع القنت. toujours خوتي الحبة كي تحطوها كيما هكا ديروا لها الرجله تاعها، ديروا لها الراية تاعها. ماذا بيكم قبل ما ديروا la filasse تخيطوها مع الحيط كما راكم تشوفوا هنايا. راني داير واحد الباك، داير واحد البلاكه تاع ال 15، تخيطها مع الحيط الاول باش تشد مع الحيط، en même temps تكحزها شوية، تحطها على ال gorge تاعك شوية، تكحزها شوية على الحيط واحد 1 سنتيم، وكي تخيطها تلصق البلاكه مع ال gorge وتزيد تلصق مع الحيط، ومن بعد دير la filasse تاعك كيما تشوفوا هنايا. راكم تشوفوا هاد la filasse هادي راني دايرها رقيقه بزاف. علاش؟ خاطرش البلاكه هادي اللي هنايا فيها غير 15 سنتيم، تسمى لا ما تستحقش واحد المتونيه بزاف، اصلا كي تخيطها مع الحيط تشد بلاصتها. حنا نزيدو لها هاد la filasse هادي، نديروها رقيقه باش ما تضيعش la filasse وتجي متينة. من بعد كي نخرجو كيما هنايا، ها هو درنا هاد الباكيطه هادي هنا، خرجنا 40 بال 15، هاهي دوكا نديرو بلاكه تاع 40 هنايا. بالسيف عليك la filasse تغلط، هادي la filasse تبدا تغلط هنايا. نعاودو نخيطو هاد الحبة مع اختها اللي من هنا كيما راكم تشوفونا. قبل ما دير la filasse اللي تدخلها في الحفر هادوك تخيط هنا، نعاودو نولي نعاودو هنا تولي la filasse تغلط شوية، خاطرش البلاكه تاع 40 تكون ثقيلة على البلاكه تاع 15، وهي كي تكون تخدم في هاد ال métier هذا، في هاد الحرفة هادي وتطول فيها، تولي هاد الصوالح تعرفهم، تولي تعرف la filasse شحال دير، شحال دير la plaque، وهي شحال ما تحط la filasse مليحة la تكون متين. هنايا راكم تشوفوا خوتي طلعنا ب هاد الباكيطه تاع 6 سنتيم باش نديرو هنايا l'aide. المهم البلاكه الاولى تاع ال tour الاول غادي نديرو فيها les spots، وهادي نديروها ل LED. غادي نديرو واحد كي الواد هنايا فيه LED مقابل LED. وهادي خوتي راني نخدم فيها هنايا، هادي تاع القنت. راكم تشوفوا خوتي. غادي نخدموها باش نركبوها في القنت، باش نديرو فيها ال LED يكون داير تاع القنت. تبعوا معنا خاوتي تشوفوا غادي تدخل. ها؟ pause ولا تمشي. هيا نفينيوها نبلو هذوك الجوانب تاعها باش كي نركبوها نحطو عليها ال LED تكون finie معاها. نعاود نديرو البلاكه فوق هذيك الباكيطه تاع 6 سنتيم. راك تشوف القناة هذوك كي درناهم لهيه، نعاودو نديرو وحدين مقابلينهم. المهم خاوتي، كبداية ان شاء الله تكونوا استفدتوا معنا في هذا الفيديو هذا. هذا راح يكون الجزء الاول تحت ال plafond. كما عودناكم حنا نديروا اجزاء باش تستافدوا معنا. والسلام عليكم.